كل ده انا بفهم الهايبر من الكثافه 45. السلام عليكم ورحمه الله. النهارده ان شاء الله هنتكلموا على السفنج الهايبر. زي ما انتم شايفين كده الركنه اللي قدام مننا ديت لسه بنشطب فيها. طبعا العميل عايز سفنج هايبر، والهايبر دوت مش اي حد يفهمه او يعرفه. في ناس تسمع هايبر كلام لكن فعل حاجه تانية خالص. طبعا قعدته بتفرق عن اي سفنج تاني خالص. خلي بالكم من خالص دي. ده السفنج الهايبر ده بيبقى طري لدرجة ما تتخيلوهاش. يعني اللي بيقعد بيغطس، يعني اللي مش واخد على الحاجة ده زي ديت هيقول ان السفنج ضعيف وبيهبط مني ومش عارف اقعد. اما انا بالنسبة للناس التانية واخدة على الحتة اللي هي تبقى مريحة جدا، فبالنسبة لهم ده كده حاجة جميلة وتمام والسفنجة جميلة. لكن لازما يكون العميل فاهم هو هياخد ايه. عشان كده اي عميل يستعمل الهايبر بقطع السفنج بتاعي وبخليه يجي يستعمله بنفسه. هو ده اللي انت بتقصده ولا حاجة تانية؟ تمام بشتغل. غير السفنج ال 45 اللي هو ده. السفنج 45 حاجة حلوة وعامل زي الكاوتش، مش بيعمل صوت اللي هو فيه بودرة وتعبان. لا، دي سفنجة محترمة. دي انا بالنسبة لي انا بقعد عليها. دي حاجة جميلة. دي بتاعت عائلات، بتاعت كل حاجة، بتاعت ضغط. الحاجة التانية الهايبر دوت مش معنى كده اللي هو مش بتاع ضغط وكده، لا بتاع الكلام ده. لكن لازما يكون العميل فاهم انا بيريحني ده، عشان ما يجيش واحد يعمل او عايش على الضغط دوت ويجي يقول لا دي ناشفه انا عايز الهايبر، يجي يستعمل الهايبر لا ده ضعيف، لا ده انت عايز حاجه تانية بقى. ومفيش حاجه تانية، يا ابيض يا اسود. فده الهايبر لازما تكون واخد بالك يعني ايه هايبر. انا هقعد على السفنجة ديت الهايبر. بص انا قعدت ازاي. لازما اوريلكم الحاجة عملي. انا غاطس جوه السفنج لو تتخيلوا، انا غاطس جوه اهو ماشي، ورجلي عشان خفيفة فطالعة فوق. انا هنا عشان التقل فغاطس تحت. طبعا اللي مش فاهم الموضوع دوت هيقول دي السفنجة ضعيفة. لا، السفنجة مريحة، في فرق. فانا قاعد كده انا بالنسبه لي مريحه لان انا فاهمها. لكن لو هحطها في بيتي ما ينفعش. ليه؟ انا مش واخد على كده ولا عيالي واخدين على كده، واخدين على المضغوط. دي ليها ناسها. لو هشيل دي كده وهحط دي. طبعا هنا انا لسه هنا ده فك وتركيب عشان الناس اللي بتتابع يعني ماشي. هحط دي كده وهقعد عليه ماشي. طبعا هنا ده السفنج بتاع الحتت السفنج ماشي. حد خد باله من الفرق؟ انا نزلت حاجات بسيطه، لو نزلت وانا عالي فوق اهو ماشي. بس بالنسبه لي انا كده ده اللي مريحني ماشي، لان ده انا فاهمه وانا ده حاطه في بيتي، فده مريح بالنسبه لي. ده مريح، لكن بالنسبه لناس تانية تحب الراحه اكتر ماشي. فده بالنسبه لي مريح. انا قاعد اهو زي ما انتم شايفين كله تمام، لكن مش نازل خالص. كل ده انا بفهم الهايبر من الكثافه 45. نرجع تاني. الاساسي اللي هو هيطلع عليه الركنه اهي، انتوا واخدين بالكم بتاع عامله زي الجيلي اهي. خدت بالكم الحته دي؟ انا غطسان جوه اهو، وكان ظهري عالي الاول، دلوقتي ظهري نزل ماشي. فده كان
الخلاصة بتاعت الفيديو. يا ريت ما تنسوش اللايك والشير وكل خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.